اسعد الله اوقاتكم مشاهدينا الكرام. اليوم رجعنا لكم موضوع جديد، كراسي الباجوره. يا شباب هنا اللي عنده الكرسي عاطل العتلات مالته. طبعا هذا الكرسي اجانا مال هاي الباجوره اللي اذا نشتغل بيها. هاي الباجوره كانت كراسيها عاطله العتلات مالتها كلها واقفه، يعني من تسحب العتله ما يؤدي واجب الكيلون. يا شباب هسه صلحنا كيلوناتها ومشي حال الكوشن. هيثم شوفني شغله. يا شباب الكوشن يرجع بصورة طبيعية جدا. يا شباب يا بنات، اي واحد يعجب هذا الموضوع احنا حاضرين. مع تحيات ورشة المفتاح الحديث.